نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على سيدنا المصطفى، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تحياتي لكم خوتي العزاز، خواتاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم اللي درنا فيه مليويات. هانتوما كما كتشوفوا معمرين بالطون والبيض، كيجيو رائعين وزوينين ما نقول لكمش عليهم. ودائما المساند الرسمي ديالنا هو البريري ديال اتاي، دائما خصو يكون في الطبلة ديالنا المغربية. المهم دابا ندوزو للتقديم ان شاء الله. عندنا ال force وعندنا دقيق القمح، كنزيدو شوية د الملحة، شوية ديال الخميره، وكنزيدو واحد المعلقة السكر صغيرة. المهم كنخلطوا الجميع، ومن بعد كنبقاو نزيدو الماء شوية بشوية حتى كتجمع لنا العجين ديالنا. بغينا ندلكوها بيدينا كندلكوها، بغينا نردوها للعجانه نردوها للعجانه. المهم اللي بغيتي انت كديريها اختي. المهم هانتوما كما كتشوفوا كنزيدو الماء شوية بشوية شوية بشوية حتى كتجمع لنا العجينة. كنخليو العجينة ديالنا شي شوية ترتاح، كنغطيوها ونخليوها ترتاح واحد شوية. من بعد خوتي العزاز كندوزو للحشو ديالنا اللي كنديرو فيه واحد 4 ديال البيضات. هانتوما كتشوفوا كنحكوهم في الحكاكه الغليظة، وكنزيدو عليهم واحد العلبة تاع الطون، كيجي زوينين رائعين، حشوه رائعة ما نقول لكمش عليها خواتاتي العزاز. المهم كناخدو داك البيض ديالنا والطون ديالنا وكنعمرو به المليويات ديالنا. هاد البلانشا خواتاتي العزازات خوتي راه زوينة، جربوها راه كتجي رائعة. عرفتي كدير فيها حتى 3 ديال الملويات او لا 3 ديال المسمنات، عرفتي كيطيبوا دغيا دغيا، 3 صافي دغيا كيطيبوا لك. المهم دابا ندوزو للتحضير ان شاء الله. كنديروا العجين ديالنا كويرات كما كتشوفوا هانتوما، كويرات بغيتي ديرهم كبار بغيتي ديرهم صغار، انت على حساب داكشي اللي بغيتي. المهم كنبقاو ندهنو بالزيت ونديرو الكويرات ديالنا هانتوما كما كتشوفوا. من بعد كناخدو الكويرات ديالنا كنبدلوهم في واحد الصوينيه، لان في هاد البلاطو ان شاء الله غادي نخدم. المهم غادي نورق العجين ديالي كما كتشوفوا. هانتوما خصي مع خلينا ارتاح شي شوية، هانتي راه دغيا تيتورق، درتهم غير صغيورين. كنعمرو فيهم تندير فيهم الحشو ديالنا وكنطويهم على 4 والطويه. هانتوما كما كتشوفوا خواتاتي العزازات، هانتوما كنديروا الحشو كنطويوها بحال الرغيفه وكنعاودو نطويوها من التحت باش ما كيخرجلناش الحشو ديالنا. كنستمروا في هذه العملية حتى كنساليو الكويرات ديالنا كاملين، كنقرصو ونحطو في البلانشه ديالنا. انتما كما كتشوفوا عرفتي كتهز 3 دغيا دغيا كيطيبوا. ها انتم اخوتي العزاز هزت ليا بحال درتهم صغار، هزت ليا 5 ديال المليويات. ها انتم ودغيا كيتحمر تبارك الله ما شاء الله، زوينة، ننصحكم بها surtout. هذا رمضان ان شاء الله اللي جاي، غتعاونكم بزاف بزاف غتعاونكم. هانتوما اخوتي العزازات دغيا كيطيبوا، تيجيو محمرين ومقرملين البنات والله العظيم ما تندموش عليها الا شريتوها. هانتي اختي ما كطيبش غير المليويات، طيب الملاوي وطيب بغيتي ديري فيها الصوصيط شوية، بغيتي ديري فيها القتيبه د la dinde، بغيتي ديري فيها قتيبة ديال اللحم حتى هما كيطيبوا، ديري فيها الخضرة، الحاجة اللي بغيتي طيبيها تصوطيها فيها كديريها البنات. هانتوما البنات شفتوا كيفاش جاو المليويات ديالنا، حنا سيليناهم جاو مليويات رائعين معمرين ما نقول لكم.